سالو لي في واش راكم؟ نتمنى تكونوا كامل en bonne santé وتكونوا كامل مهنيين. جبت لكم غوسات تاع بان برجر، خبز البرجر هايل. تبعوا الفيديو للآخر، خبز بزاف خفيف وسهل. وقبل ما نبداو صلوا على النبي صلى الله عليه وسلم. نبداو على بركة الله في تحضير الخبز ديالنا. اول حاجه بديت بها هي نبريباري لو لوفان تاعي. درت 15 غرام خميره تاع الخبز، زدت لها 250 غرام تاع الماء على طومبيراتور امبيونت، يعني ما يكونش سخون بزاف وما يكونش بارد، و20 غرام تاع السكر. خلطت هاد لو ليكيد وخليته 10 مينوت هكذاك باش تبدا الخميره تتفاعل. زدت فوقها 500 غرام فارينه مغربله و15 غرام لحظه و10 غرامات ملح، ونبدا نخلط ونضم في العجينه ديالي. فوالا كيما راكم تشوفوا نتحصلوا على هاد لا تيكستور تاع العجينه. بعدها نزيد 2 مغارف تاع الزيت وندخلهم في قلب العجينه. فوالا كيما راكم تشوفوا البنات نتحصلوا على اون بات طريه بزاف وتلصق في اليد. نخليها تخمر، وبعد ما خمرت لي شوفوا الله يبارك تكون اون بات طريه بزاف ورهيفه. نفارينيزي لو بلان دو طرافاي تاعي ونحبط العجينه، نديغازيها من الغازات تاع عمليه التخمر. شوفوا بزاف خفيفه ورهيفه لاباط. نحلها بالحلان ديمونسيون ما تكونش رقيقه بزاف. فوالا كما راكم تشوفوا تكون خشينه شويه لاباط. ونشكل الخبيزات تاوعي بهاد السيرسو باش يكونوا اونيفورم كامل فورم وحده. اللي تحبهم صغار دير سيرسو صغير. فوالا وبالكوبات تعاوني باش نرفد الحبه تاعي باش ما يفسدليش باش ما تفسدليش لا فورم تاعها. ونحطها في سنيوه اللي كون درتها تحتها بابي كويسون. فوالا كيما راكم تشوفوا. فوالا الخبيزات التوعية يعني نشكل فيهم ويكونوا كامل شكل واحد. فوالا نخليهم يخمروا حتى لو تخي تاع السيرسو هذا كيما راكم تشوفوا يتنحى يولوا بومبي. فوالا هكا كيما راكم تشوفوا هادو راهم خمروا هنايا. فوالا تنحى لهم لو تخي تاع السيرسو. دوكا ندير لهم لا دورور بالجون دوف وشويه حليب. فوالا كامل لو تور تاعني ودرت لهم درتهم سامبل، ما درت لهمش جلجلان ولا زرارع من الفوق، درتهم سامبل. فوالا بعد ما طابولي شوفوا الله يبارك جو بزاف خفاف. دوكا نبدا نبريباري في لا فيونداشي تاعي. درت لا فيونداشي، البصل، الملح، فلفل الكحل. واني دوكا نبريباري في لا فيونداشي تاعي. ما حبيتش نديرلها بزاف لي زيبيس. انا لا فيونداشي تاع هكا لي ساندويتش ولا نحبها سامبل، ما نحبهاش بلي زيبيس بزاف. غير الملح فلفل الكحل والبصل. ونبدا ندير بهذه الطريقه باش يجوني كامل ممسوحين وشابين. ندير هذوما ساشيات تاع ديول، واحد من التحت وواحد من الفوق، ونفاصوني لي بول تاوعي تاع لا فيونداشي ونحطهم يتنشواو. اللي عندهم شوايه ولا في مقله كيما انا نديرهم في مقله هذه تعاوني بزاف. فوالا كيما كنت تشوفوا وجدتهم واني نفاصوني فيهم يجوا ممسوحين وشابين، يكونوا بيان لا فينيسيون تاعهم تكون شابه. فوالا وتعاوني الساشي تاع ديول يعاوني كي نرفد لا بول تاع لا فيوند هاشي. وزدت درت لهم سلايس فورماج سلايس من الفوق، خليته يذوب عليهم. فوالا كيما كنت تشوفوا. بعد ما طابوا لي بو تاع لا فيوند هاشي وداب عليهم الفورماج، دوكا نبريباري في لي ساندويتش تاعي. شوفوا الخبز الله يبارك جا بزاف خفيف ورهيف. نبدا نبريباري فرomاج، وهذه هي الصلصه تاع الثوميه باش نوريكم كيفاش بريباريتها. لا فيوند هاشي فرماج سلايز من الفوق، شلاضه والطوماطيش. دوكا راني نقطع في الخبز، شوفوا كيفاش جا
كل قطن نحلو اون دو. شوفوا الله يبارك، بزاف خفيف. نحط مع الاول فورماج هذا لافاش كي تارتيني في كامل الحبات. فوالا. ابخي نمشي كامل الفورماج في الخبز، فوالا بالمغرفه. من بعد نحط لاصالات بعد ما شلتها بيان وقطرتها ونشفتها، وزيت لي طوماط تاني تقشرتهم ونحيت لهم الزريعه. زدت درت لهم لي بول تاع لا فيون داشي بفورما سلايسي دايب عليهم وغطيتهم. تحبوا تبريسيوهم بانينيوز، تحبوا تخلوهم هكا بومبي كيما انا درت لهم غير هادوك لي غيور من الفوق شبح في المقله. فوالا كيما راكم تشوفوا لي ساندويتش تاعنا راهم واجدين وبزاف بنان خفاف ومخدومين في الدار. زدت درت معهم قليه بطاطا وزيتون كاسي ولا صوص هذيك تاع الثوميه مع كازوز، ما شاء الله بزاف بنان. نتمنى عجبتكم الوصفه تاع نهار اليوم ونتمنى تجربوها وبصحتكم كي تجربوها. نقولكم تهلاو في روحكم وتهلاو في صحتكم. دمتم في رعايه الله وحفظه. السلام عليكم.